في رقابه لصيقه جدا لمحمد فضل وجلبرتو وسيد عبد الحفيظ. نعم. ده كانت مع بدايه المباراه. اقدر اقول لك انه الشوط الاول لم يختبر من مره عصام الحضري نتيجه التزام حرس الحدود في نص ملعبها تقريبا، ويمكن ما وصلتش طوال الشوط ده الا كورتين فقط غير مسكهم بايده عصام الحضري. فيما عدا هذا ما كانش فيه ادنى وجود للحرس خلال الشوط الاول. في المقابل النادي الاهلي حاول ان هو يشتغل على مفاتيح لعبه، سيد عبد الحفيظ في اليمين ومحمد جوده بالتبادل مع جلبرتو في الشمال، ولعب براس حربه واحد. يعني بعتقد وجهه نظر شخصيه المباراه دي كانت عايزه راسين حربه، ويمكن هو عدل في الشوط الثاني لما نزل محمد فاروق، لكن في النهايه ظل النادي الاهلي بيلعب براس حربه واحد، وده ما يليقش بالنادي الاهلي في مباراه. تكتيك لعب يا كابتن مدحت هو الراجل متعود عليه من بدايه الموسم. هو اشتغل معظم الموسم براس حربه واحد، لكن لما تدور على المباريات المؤثره اللي هو ادى فيها كوره عاليه كان بيلعب براسين حربه. يعني هو النهارده حتى لما نزل رضا شحاته بدل من جلبرتو زقه في المنطقه الهجوميه، ما بقاش ينزل على وسط الملعب. طب خلينا نتكلم شويه على جلبرتو يا كابتن مدحت. انا بعتقد ان هناك ثلاثي في النادي الاهلي له دور كبير جدا في الانتصارات، على راسهم جلبرتو طبعا، ثم سيد عبد الحفيظ، ثم محمد جوده، يعني خط وسط مع احمد بلال طبعا مع احمد بلال الغائب للاصابه. ايوه. هل تتفق معايا ان جلبرتو فعلا طلع انه مكسب كبير جدا للنادي الاهلي وجماهير الكره المصريه، وده صوت الكاميرا بتاعنا النهارده بقى من حرس الحدود، ويعني انا سعيد جدا الحقيقه الجماهير بتتنافس من اجل يعني اثبات الوجود، ودول جنود القوات المسلحه الجمال اللي موجودين برضه لهم الطرافه والضحك واللعب وكل حاجه حلوه كده. مفيش شك. وبعدين هو واضح دلوقتي ان الكاميرا بتاع الدريم بتصطاد، بيعملوا هم دلوقتي بيتعمدوا الكرنفالات الحلوه دي. نعم. وسط حضور جماهيري مقبول بالنسبه للوضع الجماهيري في الاونه الاخيره. والجمال ان حرس الحدود كان عندها جمهور طيب جدا موجود في خلفيه الصوره قدامنا دي، فنقدر نقول ان كان في صوت حلو في استاد القاهره يقدر يطرب اللاعبين، لكن لم يؤدي اللاعبين زي ما اقول لحضرتك في الشوط الاول بالشكل اللائق. عادل مصطفى بعتبره مكسب وجوده النهارده في وسط ملعب النادي الاهلي مكسب. طب نقف خطوه عند عادل مصطفى او لحظه عند عادل مصطفى. عادل مصطفى لعب اضطراريا لظروف غياب حسام غالي، لكن انت بتقول كان مكسب النهارده كابتن. كان مكسب لانه عادل مصطفى عنده مقومات جيده. دي واحده من فرص حرس الحدود على فكره. بالظبط، هي هم الكورتين اللي راحوا تقريبا طوال الشوط الاول. عادل مصطفى بيمتلك مقومات جيده في وسط الملعب، لان عنده رؤيه حلوه. معلش هنرجع تاني يا كابتن اللعبه دي. كابتن شناوي يعني كل ما بتيجي فرصه بنتكلم على التحكيم، هنعيد اللعبه. ايوه طبعا اللعبه دي طبعا فاول مظبوط، انما شوف هنا بقى اتاحه فرصه رائعه. والحكم اعتقد قدامه الرؤيه ده. شوف النهارده ايهما افضل للفريق اللي صالحه الفاول. نعم. ان يوقف الكوره ويرجعوا فريق الحرس ورا تاني عن 5 6 7، ولا ده اللي هيستلم الكوره ورايح ويعدي من واحد. طيب. فطبعا هنا يعني انا بقى في حاجه مهمه جدا بالنسبه لاتاحه الفرصه. اتاحه الفرصه دي تعتبر هي الترمومتر الحقيقي يعني زي ما تقول موهبه الحكم او ابداع الحكم في المباراه. كلما كان الحكم عنده اللي يستغل المهاره دي بتاعه الفرصه بشكل جيد، تبص تلاقي بيخلي المباراه فيها متعه واثاره افضل. نعم. لكن النهارده هو قتل النهارده هجمه منظمه وسريعه لفريق، حتى لو في انذار بعدها تنتهي. بص النهارده نفترض ان فيها انذار، طب ده يعدي ويمشي ويعود منه الواحد. يبقى اذا فيها هنا هجمه. يبقى هو هنا قتل هجمه. مين اللي استفاد من القرار؟ المنافس، المخطئ. المخطئ ايه؟ ما هو هياخد الانذار، هياخد الانذار. طب هي اللعبه تستحق الانذار طبعا، تستحق الانذار. لكن هو النهارده كان بيبقى رائع لو ادى تحت فرصه، وعند الرقبه بتاعته مدي لتحت الفرصه 15 درجه. ما شاء الله 15 درجه ان الحكم اللي بيدي تحت فرصه ويستغل مبدا تقييم الحكم يرفع طبعا. ده بيميز حكم الحكم يعني 15 من 100 يعني معناها 85 درجه. بنقول 15 درجه لتحت الفرصه. يعني لو هو النهارده بيأدي اداء يعني بقول لك جيد وياخد ال 15 درجه بتوع تحت الفرصه هيوصل لامتياز. نعم. كابتن مدحت نرجع تاني لعادل مصطفى ووجوده بديلا لغالي، وربنا كافئه كمان انه سجل هدف المباراه الوحيد. ايضا غياب بيبو وغياب احمد بلال عن فريق النادي الاهلي. هو يمكن قدر بعض اللاعبين الاكفاء انه بيكون بديل للاعب ايضا كفء. مفيش شك ان حسام غالي لاعب كفء،
وعادل مصطفى لاعب كفر، بتبقى دي بقى الافضليه بيختاروا المدير الفني هو اللي بيبقى عنده وجهه نظره ايه. لكن انا ضد تماما ان عندك 2 لاعبين في مركز واحد عشان الاثنين كويسين تشركهم في الملعب، بالرغم ان الملعب لا يحتمل الا واحد فيهم. نعم. وكان ليهم تجربه سابقه النادي الاهلي ان لعبوا الاثنين جنب بعض، كان من اسوأ المرات اللي ادى فيها النادي الاهلي، لانه واحد بس اللي في الملعب في وسط الملعب، والاثنين التانيين لازم يكملوا الواجبات الهجوميه مع الفراوده. نعم. النادي الاهلي زي ما قلت لحضرتك في الشوط الاول يعني ادى بشكل متوسط المستوى، وانتهى دون لمحات حقيقيه على مرمى حرس الحدود باستثناء فرصتين قريبين بالنسبه لمرمى حرس الحدود. الشوط الثاني حسن اداء النادي الاهلي نسبيا عن الشوط الاول، وتراجع اداء حرس الحدود حفاظا. معلش هنقف برضه تاني على اللعبه دي طبعا ونشوف لان النهارده اللعيب اللي حرس لو اتلعب الكوره ما عندوش اي فرصه في انه يلعب الكوره. فالنهارده اهو بيعيق لعيب تقدم اللاعب بشكل طبعا في سوء سلوك كبير جدا. طبعا ده هشام حنفي لاعب النادي الاهلي السابق ايا كان اللعيب. لا انا بنقول اسم اللاعب يعني عشان الناس فطبعا هنا طبعا الانذار مستحق. انا الحقيقه اسمح لي اختلف معاك كابتن شناوي ونشرك الاستاذ علاء والكابتن مدحت. انا شايف ان ما فيهاش تعمد يعني معلش. لا وحضرتك الانذار شوفها تاني. انا شايف انه فعلا بيجري لك حق الانذار طبعا اللعيب في طريقه والملعب مفتوح قصاده. طب بطلت تحكيم من زمان يا كابتن شناوي. برضه يا كابتن مدحت الهدف اللي احرزه عادل مصطفى مبكرا في الشوط الثاني دقيقه 3. نعم. هل ده اللي فرق في نتيجه المباراه؟ هو طبعا يعني بعد سيطره النادي الاهلي على بدايه الشوط الثاني وعدم مرور اكثر من 3 دقائق مفيش شك، وعادل مصطفى جاي من وضع رائع. ودي التكمله المسانده اللي لابد تبقى موجوده دايما من لاعبي خط الوسط معلش اقف معاك تاني عند كلمه المسانده. ايوه، لان البعض مش فاهم مفهوم المسانده لانه راسين الحربه هو النهارده بيلعب براس حربه واحد، لكن سينو بيلعب براسين، بيبقوا ممسوكين باثنين ماسكينهم طول الوقت. اذا ما جاش لاعب من وسط الملعب يساند زميله يعني يعضد من موقفه الهجومي هتبقى الهجمه شبه مستحيله الا محتاج بقى نوعيات يعني فذه من المهاجمين. ودي قلت قوي في الملاعب المصريه. طب نوقف الصوره هنا عشان نشوف عادل مصطفى وبيهرب يا كابتن مدحت. ايوه كمان نرجع كمان خطوتين بالظبط جاي من وسط الملعب. لا هنا كمان خطوه معلش هنا ما اعرفش مين يمكن احمد ايوب بيتفرج على الكوره تقريبا. الهدف النادي الاهلي نشوفها كده يا كابتن مدحت واستاذ علاء عشان نقيمها فنيا. اللعيب هنا المدافع انا مش عايز اظلم بس الاسم ده واضح انه مش لاعب مع الكوره مش عايش وعادل مصطفى بيسرق المدافع. برضه المدافع بيتفرج يا كابتن مدحت وسايب عادل مصطفى. هو برضه اتفضل يا كابتن. لا هو اتفضل يا كابتن. هو على فكره اللعبه دي بتتكرر في اداء فريق النادي الاهلي كتير. يعني مش في المباراه دي لا مباريات سابقه اللاعب المندفع من منتصف الملعب بتجيله الكوره اولا هو بيخطف المدافع اللي معاه لانه عاده المدافع بيبقى ظهره له بيخطف الكوره الممرره. يوسف عبد الرحمن سمح له بالتقدم دون رقابه. لا هو افضل لكن كاداء المنصوره لازم يكون